الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حبيبي يا الله حبيبي يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إنا أعطيناك الكوثر صل بربك وانحر إن شانئك والأبتر. الله أكبر. ما شاء الله عليك صلى عليك. ربك يا أبينا حكمة ما أغنى عنك مال سيصلى نارا فاتحة وامرأة حمامة في جيبها حبل. ما أعطيناك الكون فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.